الكلام على الاثر رجعي يدور، وانا سنتين انتظر صحة الصدور. ناشدت سنتين بس ماكو جديد، يا هنجدة يقول لي ما جانا البريد. خلصينا فلوسنا تاكسي ورصيد، صار واجب احنا يوميا نزور. صار واجب نمشي ها بشرو نجت، وبالبناية هناك روح تعلقت. بل وهاي الناس باللجنة ابتلت، مدرتان الصحة لوتان الظهور. ارد اناشد كل سياسي بهالقرار، ليش بس رفحة حقدك هذا صار؟ انا افهم مو سياسة وهذا ثار. شلون تقصي تريد المقدم نحور؟ شلون تقصينا اذا عندك ضمير؟ وراح احذرك من قرارك يا بعير. احنا ولد الانتفاضة وما نصير سيوف بيد احزابكم. كافي غرور، كافي من هذا الحكي ورد الحقوق. ما يهزني المرتزق والصار بوق، غصبا على المارضة واخذ فروق. واحذر الرفحاوي خايب من يثور، الكلام على الاثر رجع يدور، وانا سنتين انتظر صحة الصدور.